واليوم غادي ندويو على دو دومين اللي تقدر تخدم فيهم انت كايتيديون ولا ايتيديونت اون باراليل مع قرايتك. Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Je suis Ayman Azizi واليوم غادي ندويو على دو دومين اللي تقدر تخدم فيهم انت كايتيديون ولا ايتيديونت اون باراليل مع قرايتك واللي يكونوا في الاونلاين ماشي في الاوفلاين، يعني في الانترنت. دونك في هاد لا فيديو كيما قلت لكم غادي ندوي اون جينيرال، يعني كاع لي دومين اللي ندوي فيهم اليوم ما غاديش ندوي زعما ما غاديش ندوي بلي ديتاي ديال الديتاي حيت كل دومين راه فريمون بحر. دونك هاد لا فيديو غادي ندوي اون جينيرال على كل دومين، نحاول نقول لكم زعما خلاصه على كل دومين شنو فيه. الا كنتم انتريسين بشي دومين وعجبكم خليوها لي في الكومونتير، والدومين اللي شفتو كيتعاود بزاف راه غادي ندير له فيديو ديالو بوحدو نشرح لكم لي فورماسيون اللي غادي تحتاجو، الناس اللي يعاونوكم ولا شي يوتيوب اي حاجه. بون لي زاني لا فيديو غادي تكون فيها ستايل هكا غير فوالا مجمعين القهوه ديالنا وكنهضر فيها. دونك نحاول ما نكتب ما ندير حتى حاجه، نحاول نقول لكم داكشي اللي في راسي. فوالا شنو حاجه واحده اخرى، فوالا ونحاول زعما لا فيديو زعما نحاول ما نقطعهاش تبقى بحال هكذا، زعما ما نكوباش، زعما نقدر نكوبي الا دخل شي واحد على غفله ولا وقعت شي حاجه طاحت شي حاجه. زعما انا بغيت نخلي لا فيديو هكا حتى الاخر حيت فيها ستايل طالع كان بيناتنا كندويو. دونك لي زامي اول دومين غادي نبداو فيه هو دروب شيبينغ. دروب شيبينغ شنو هو باختصار؟ دروب شيبينغ هو كتخري واحد ستور ديالك وواحد ستور يعني واحد المتجر ديالك كتحط فيه دي برودوي، كتمشي مثلا لعلي اكسبريس كتهز داك البرودوي وتحطو عندك، كتبرانديه شويه ولا نقولوا غير تبدل له اللوغو تزين شويه دير له واحد لا ديسكريبسيون ديالو و ابري كتطلق له الاز يعني الاشهار. لي بلاتفورم ديال الاشهار لي بلاتفورم ديال الاشهار كاين بزاف، مثلا فيسبوك ادز، عندنا انستغرام ادز، تيك توك ادز، بزاف يعني كل بلاتفورم كاين لي كاركتيرستيك ديالها وخا راه فريمون كيتشابهوا بزاف. دونك حنا نقولوا فيسبوك ادز غادي يطلق له الاشهار يطلع للناس اللي يطلع لهم اللي كانوا انتريسيين، وهاد البرودوي كيما قلت لكم على حساب لا سيزون، واش طلق برودوي ديال الصيف ولا غادي تطلع شي برودوي الشتاء ولا شي برودوي اللي نقولوا تراند، شي برودوي لي تراند كيما قلت لكم يعني كاين في السوق كيتشرى بزاف كيطلع للناس اللي مانتريسي به كيدخل لو سيت ديالك. فوالا كيما نقولوا انت شاري برودوي مثلا ب 100 درهم حاطو في السيت ديالك 250 درهم، السيد اللي كيشوفو عجبو كيخلص ويخلص باي بال ولا يخلص بسترايب يعني بلا كارت بونكير ديالو ولا شي مود بايمون واحد اخر، انت كيوصلوك الفلوس في الكونت ديالك. دونك كتوصلك 250 مثلا نقولوا 250 درهم، فوالا ندويو بالدرهم صافي كتخلص انت السيد اللي شريتيه منه وكتعمر لي زانفورماسيون اللي عمر داك السيد في لو سيت ديالك، كتحطهم في لو سيت ديال الفورنيسور ولا البائع ديالك اللي مثلا في علي اكسبريس، وكتقول له فواحد الميساج انا راه دروب شيبر، ما ديرش لا فاكتور، ما ديرش انك مصيفطو من علي اكسبريس، ولا بغيتي دير السميه ديالي ولا اللوغو ديالي فوالا في الباكاجينغ ديال البرودكت. دونك هذا هو دروب شيبينغ زعما باختصار، اللي كتبيع على برا كتهز برودوي كتحطو في لو سيت ديالك اللي مكرييه واللي ربي في لو ستور ديالك اللي مكرييه في شوبيفاي ولا ووردبريس ولا شي بلاتفورم وحده اخرى، كيجي واحد كيشري ملي كتطلق له انت الاز، والاز بيان سور كتخلص عليه اللي هو الاز هو الاشهار، كيشريه منك كتعمر لي زانفورماسيون ديال السيد في علي اكسبريس مثلا كيتصيفط له، وفوالا انت كدي واحد لا مارج بينيفيس ديالك كتخلص السيت والاز حتى هو كيتخلص. الدومين الثاني اللي ندويو عليه لي زامي هو مثلا بحال دروب شيبينغ ولكن لوكال اللي تيتسمى الكاش اون ديليفري. فوالا اللي هو الدفع عند الاستلام. فوالا الدفع عند الاستلام شنو هو يعني كتبيع ولكن لوكال، مثلا كتبيع في المغرب كتكري واحد لو سيت ديالك كيما قلنا سواء شوبيفاي ولا يوكان ولا دوطخ بلاتفورم اللي كاينين، صافي كتحط في لو ستور ديالك، سواء تقدر تمشي نتايا عندك دي برودوي هاند ميد اللي انت دايرهم بيدك مثلا بحال هاد فوالا بحال هاد البرودوي راه كاين بزاف الناس تشوفوه كيتباع هاند ميد كيدار بيد، وفوالا صافي كتحطو في لو سيت ديالك تاخدو تصاورات زوينين وصافي تدير له الاشهار. ولا ما بغيتيش الهاند ميد بغيتي شي برودكت واحد اخر، مثلا برودكت ديال دي برودوي بلوتو ديال الشينوا تمشي لعلي تمشي لكازا كراج علال ولا درب عمر ولا تحت الاكادير انزكان، صافي كتاخدو التصاورات وتحطو في لو سيت ديالك كما قلنا. هادشي اللي يبقى مور هادي تقريبا بحال دروب شيبينغ، كتطلق الاشهار مثلا نقولوا حنا في فيسبوك ادز كيطلع للناس اللي يعجبوك كيدخلوا لو سيت ديالك ولكن راه ما كيخلصوش
بلا كارت ولا بالباي بال كيعمروا لي زانفورماسيون ديالهم كيديروا نمرتهم. اون فوا كتوصلك لا كوموند مثلا وصلتني ديال هذا بغى السيد بحال هذا وغادي نبيرسوناليزيها، يعني غادي نكتب له سميتو ولا نكتب له لا دات المارياج ديالو ولا لا دات نيسونس ديالو ولا بغى شي كادو في شي انيفرسير كدير له داكشي اللي بغا. هادشي قبل ما دير هادشي كتصوني عليه الو سيدي واش انت هو هاد السيد هذا، كتعاود تكونفيرمي معاه داك لي زانفورماسيون اللي حط، حيت كاين دي جون اللي زعما يقدر يطلع عليك بالعاني هكاك ويعمر، فهمتي كيفاش انت تحاول تيقن انه زعما ثقه. ملي كتكد معاه صافي كتكونفيرمي معاه كتقول له لا كوموند ديالك كتوصلك كذا وكذا 3 ايام يومين. كتمشي انت عند شي شركه ديال الشحن ولا التوصيل مثلا امانه اللي كتستعمل بزاف في المغرب، كتخلصوا مثلا 40 درهم مثلا انت في قنيطره هو في كازا غادي توصلوا في يومين ولا ما عرفتش على حساب شنو داير انت مع امانه. السيد اللي مع امانه كيتخلص وكيجيب لك فلوس، كيمشي يدير للسيد البرودوي حتى لباب دارو. ملي كيشد السيد البرودوي اللي شرا منك كيعطيه الفلوس وداك السيد ديال الامانه كيجيب لك فلوسك. دونك هذا هو الكاش اون ديليفري باختصار، اللي هو الايكوم لوكال اللي غير في مدينتك ولا الدوله اللي ساكن فيها. الدومين الدراري والناس اللي غادي ندويو فيه، الدومين الثالث هو البرينت اون ديماند، ولا هو فوالا الطبع عند الطلب. مثلا نقدروا نقول لكم باختصار حيت فريمون هذا الدومين اللي كبير بزاف. غادي ندويو مثلا في امازون ولا في ريد بابل، يعني انت كدير واحد لو ديزاين ديالك كتكري واحد لو ديزاين. هذا الديزاين كيفاش تقدر تكريه بالفوتوشوب ولا بالإليستراتور. فوتوشوب إليستراتور جوج ديال المواقع اللي كبار بزاف كيخدموا بهم لي ديزاينر. وسميتو هاد يا ربي الديزاين اللي هو بحر كبير، الا بغيتو نديرو فيديو بوحدو ندوي على الديزاين وداكشي اللي فيه. دونك كتكريي واحد الديزاين ديالك، مثلا واحد شي ديزاين كتحطو مثلا في ريد بابل، ندويو على ريد بابل. صافي البلاتفورم كتقول لك هاد الديزاين ديالك كيفاش غادي يطلع مثلا في الطربوش، في ستيكر، في اجندا، في تيشيرت ولا في شي تريكو ديالك. صافي كيجي الناس اللي كيشريو كيعجبهم الديزاين ديالك، صافي كيشري منك كيوصلوك فلوسك في سوا باي بال ولا سوا سترايب. البلاتفورم كتجي واحد الفلوس ديالها انا ريستار كاين مبغيناش نحطو على فيديو. المهم البلاتفورم كدي سميتو كدي واحد سميتو لا بارتي من الفلوس كدي واحد شويه وانت كيوصلوك فوالا كيوصلوك الفلوس ديالك. دونك هذا هو الدومين ديال برينت اون ديماند. الدومين الرابع لي زامي هو الفريلانس، وهذا الفريلانس فين يقدر يدار فايفر، اب وورك ولا فريلانسر، ولا في هادو اللي الناس اللي عندهم مع لونجلي. الناس اللي ما عندهمش مع لونجلي كاين تقدر دير فريلانس في دي سيت ديال العرب مثلا بحال خماسات. شنو هو الفريلانس؟ الفريلانس اي مهاره عندك كتقدر تقنها، كدير الديزاين، كدير لي لوغو، دير لي كارت فيزيت، عندك مع لونجلي تقدر تقري، عندك شي سكيل، عندك شي مهاره ولا عندك بزاف ديال السكيلز بغيتي تقدمهم للناس. مثلا ندويو على فايفر كدير لي لوغو غادي تحط فيه انا لي لوغو كندير كيجيو الناس كيشريو منك، ولا تقول لهم انا نحاول مثلا ادخلوا لفايفر. سورتو فايفر الا بغيتو بداو بفايفر. الناس اللي ما عندهمش مع لونجلي يدخلوا للخماسات. فريمون فايفر تلقاو فيه نتوما غتشوفوا الناس شنو حاطين، ماشي حاجه اللي فريمون ما يقدوش يطيحوا لكم على بالكم. والناس اللي كيشريوهم كتلقى بزاف الناس اللي حاط مثلا ساعه غادي ندوي معاك. كاين الناس في امريكان، الناس اللي على برا كتلقاهم عندهم مكتئبين، عندهم جوج زامي، واحد تيقول لك انا غادي ندوي معاك ندير معاك ساعه في 3 ايام، يعني كل 3 ايام ندير معاك 2 ساعه 5 ساعات 6 ساعات وندوي انا وياك وكداير لك المونطون، فهمتي؟ على حط مثلا 3 زوفر. الا بغيتي ساعه في السيمانه نقول لك $10، 2 ساعات $100 بلوتو 15، 3 ساعات $15. فهمتوا كيفاش؟ بحال هكذا وكيدخلك انت الفلوس. وفوالا البلاتفورم حتى هي كدي واحد كدي لا مارج ديالها في الفلوس اللي دخلوا. الدومين الخامس اللي ندوي عليه لي زامي نشوف واحد دونك ندوي على لي زابليكاسيون موبيل. لي زابليكاسيون موبيل حتى هو دومين كبير كما قلنا، ولكن لي زابليكاسيون موبيل انك تمشي ديفلوبي واحد سميتو واحد لابليكاسيون. فوالا الفيديو فريستايل نديرو اللي بغينا. anyway كديفلوبي واحد لابليكاسيون ولا غادي تمشي لواحد لابليكاسيون باغ اكزومبل تمشي لواحد لابليكاسيون ديال مثلا كيفاش تلقى فيها لي ريبيرتوار ديال لي ميدسان اللي كاينين في مدينتكم، مثلا كازا لي ريبيرتوار لي ميدسان اللي كاين في مدينتكم ديفلوبيها وتحطها نعم سيدي في جوجل بلاي. الناس كيجيو الناس اللي كيتيليشارجيوها فوالا كيخدموا بها كيطلعوا لهم لي بوبليسيتي. هاد لي بوبليسيتي اون فوا كتشوفوهم الناس ولا كيتفاعلوا معاهم انت كتربح فوالا اون كونتر بارتي انت كيدخلوك فلوس. فهمتوا كيفاش؟ دونك هذا دوينا باختصار والاختصار الصغير كاع على الدومين. الا عجبكم الدومين نقدروا نديرو كما قلنا شي فيديو عليه. الدومين الاخر فوالا
الادسنس اربيتريج. شنو هو الادسنس اربيتريج؟ هو انك تكري واحد لو سيت، فوالا كتكري واحد لو سيت ولا واحد البلوغ، كتحط فيه دي زارتيكل فوالا، وكتدفع لجوجل ادسنس. جوجل ادسنس هو البابليشر ديالك. صافي ملي كتدفع له فهاد البلوغ ديالك كتحاول تجيب الترافيك، كتجيب الناس اللي يدخلوا لو سيت ديالك كيقراو لي زارتيكل، و ميم طون كيطلعوا لهم لي بوبليسيتي ديال جوجل ادز. اون فوا الناس كيشوفوا هاد البوبليسيتي من نهار ملي كيكونوا كيقراو ديك لي زارتيكل ولا داكشي اللي حاط نتايا، كيتفاعلوا معاهم اون كونتر بارتي، كيوصلوك نتايا فلوس، كيوصلوك الفلوس بيسك ان الناس تفاعلوا مع لي بوبليسيتي اللي حاطها جوجل تما، دونك انت كيدخلوك فلوس اون كونتر بارتي. دونك كيما قلنا دوينا باختصار شديد، وزعما جيسبر نكون ما نسيت شي حاجه ولا ما خربقت شي حاجه. الا كانت شي حاجه راه غادي نقادها في المونتاج ونقول لكم هذه غلط ولا شي لعبه، حيت فريمون والله لا فيديو قلت نديرها في الستايل خالقينها بيناتنا كندويو، وكما قلت لكم بغيتو شي دومين ندويو عليه ونفوكسيو عليه بزاف، غنديرو فيديو خاص عليه. مثلا دروب شيبينغ غادي نديرو عليه حلقه ديالو ندويو فيها ونعطيكم المفيد فيها. اي فوالا دونك الدومين الاخر اللي غادي ندوي فيه لي زامي هو السوشيال ميديا مانجمنت. اوكي فوالا نشوف واش باقي لي شي دومين داخل نسيت فريلانس. اوكي صافي هذا هو اللي درت. السوشيال ميديا مانجمنت هو اللي ندوي عليه. شنو هو انك تجيري لي ريزو سوسيو ديال شي اونتربريز، ديال شي قهوه، شي ريستو، ديال شي اي حاجه، اي حاجه تقدر للناس اللي كيحتاجوا الريزو سوسيو. مثلا شوف باختصار نعطيكم واحد المثال. تمشي عند شي كوافير شي كوافير مستيليه وداكشي في حومتكم، تقول له انا غادي نجيري لك لي ريزو سوسيو ديالك، غنبداو لك حنا سيدي غير بانستغرام فيسبوك وتيك توك. تقول له انا غادي نعاونك، غادي نجيب لك واحد الناس من سميتو، نجيب لك ناس مي غير من لي ريزو سوسيو. اشنو غادي ندير لك، اشنو غادي ندير لك، كنحاول نكري لك anyway نكملوا. السوشيال ميديا مانجمنت تمشي عند شي كوافوره تقول لي انا غادي نكري لك دي باج فيسبوك انستغرام وفي تيك توك، غادي نحاول نكري لك الكونتوني وندير لك واحد الكوميونيتي ديالك وندير نكبرها الناس اللي يعرفوك. هي هذيك انت غادي تبقى تتفاعل معاهم بالبوبليسيتي ديالك بداكشي الكونتوني اللي حاط انت في ديك لي باج، غادي يعرفوك الناس. ليماج دو مارك ديال هاد الكوافير اللي عندكم غادي تطلع، الناس غادي يوليو يعرفوها، دونك غادي تكسب واحد الناس جداد من هاد لي ريزو سوسيو. اي فوالا اون كونتر بارتي انت كتقاد معاها شحال الربح، شحال واش تخدم معاها بالارباح ولا تعطيك واحد الصالير ديالك ولا داكشي. المهم داكشي تيبقى ديالك انت زعما بينك وبينها ولا بينك وبين هاد الريستو ولا هاد لونتربريز ولا هاد السناك ولا اي حاجه. حيت في هاد الوقت اي حاجه كتحتاج السوشيال ميديا مانجمنت. فهمتي كيفاش؟ يعني ان المهم كيفاش ان لي ريزو سوسيو ضروري يكونوا عند اي فوالا كما قلنا ريستو ولا شي وحدين هكا. اي فوالا لي زامي وصلنا لا فان ديال لا فيديو. جيسبر تكون عجباتكم. فريمون ما دويتي من راسي قلت داكشي اللي كاين. حاولت نشارك معكم دي دومين اللي يقد يكون بزاف يكون ما عارفهمش، ما دويتش بلي ديتاي. حاولت نعطيك كل كيما تقولوا نبذه من اي دومين. بغيت ما نقطعش لا فيديو مي بون جا فواحد الصداع هنا في الدار، الا كان ما تسمعش دونك كنخلي لا فيديو. سينو راه غادي نحاول نقطعها ولا ندير شي لعبات بحال هكا. اي حاجه اللي حيت جيتوها في الخدمه سور انترنت خليوها لي سوا ميساج في الباج ولا في الكونت ديالي ولا الكونت انستغرام ديالي. اي فوالا فوالا الا كان نتوما باغيين شي دومين اللي ندويو عليه بوحدو نعطيكم لي ديتاي، نعطيكم المفيد داكشي كامل اللي خصكم باش بعدا تنطلقوا فيه راس الخير. قولوها لي زعما نزيتي با انكم تصيفطوا لي شي ميساج في الكونت كيما قلت لكم ديالي ولا في لي كومونتير. وجيسبر نشوفكم عجبتكم هاد لا فيديو، وان شاء الله نشوفكم في لا فيديو الجاي اللي الله ما تكونش هكا فيديو في الدار، اللي تكون شي فلوغ حيت انا فريمون جادور لي فلوغ وداكشي علاش كريت هاد لاشين. يقد يكون شي فلوغ فوالا تكون شي اكتيفيتي عندنا في الويكاند الجاي ان شاء الله. دونك ما تنساوش ديروا ابوني، دخلوا لاشين يوتيوب ديالي وديروا ابوني وبارطاجيو لا فيديو الا بغيتو صحابكم يستافدوا ولا تاغيوهم. وفوالا ميرسي بوكو لي زامي، باي باي تشاو.